ايه ده لما تفتح الفيسبوك كانك في دار مسنين بالظبط. نزلنا الشارع نشوف مين اللي ما جربوش نخليه يجرب، وانا اول واحد عايز اشوف نفسي عجوز. اوي بص كده، صدى شبه امي. شبه مين؟ امي. لا والله. بص كده، ايه ده؟ يا نهار ابيض، ايه رايك؟ دقنه بيضا خالص وشعر ابيض، مناخيرك صغر، ومناخيري صغر وكشكشه برضه. تتوقع تبقى كده؟ احلى من كده. ايه رايك؟ ايه ده؟ بجد؟ لا يا عم مش ممكن، لا ما اعتقدش انا هبقى كده خالص. شبه عم شكشك جدا. ايه رايك؟ اوه، شبه مين؟ شبه جدي، كبير في السن، 70 سنة حديتني. ايه رايك؟ هل ايه ده انا طلعت شبه تيتا. بص كده. ايه ده يا عم؟ يلا كويس. يقولوا اشرب برتقان يمنع الكلام ده. اشرب برتقان؟ اه لا مش عارف بصراحة. جرب اشرب برتقان عشان تبقاش كده؟ لو كده عم جربه. اه بصراحة. بص كده. ايه ده؟ لا ده خالص. كبرني خالص. اكيد هبقى احسن من كده. انت بتتوقع ان انت تبقى ده؟ لا لا لا. خالص؟ خالص.